من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 8واں پارہ 11 سے 12 رکوع تک کی تلاوت پڑھ رہا ہوں۔ اللہ پاک مجھے صحیح پڑھنے کی توفیق دے، آمین ثم آمین۔ ان الذین کذبوا بآیاتنا واستکبروا عنها لا تفتح لهم أبواب السماء ولا يدخلون الجنة حتى يلج الجمل في سم الخياط وكذلك تجزي المجرمين لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش وكذلك نجزي الظالمين والذين آمنوا وعملوا الصالحات لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون ونزعنا ما في صدورهم من غل تجري من تحتهم الأنهار وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق ونودوا أن تلكم الجنة أورثتموها بما كنتم تعملون ونادى أصحاب الجنة أصحاب النار أن قد وجدنا ما وعدنا ربنا حقا فهل وجدتم ما وعد ربكم حقا قالوا نعم فأذن مؤذن بينهم اللعنة الله على الكاذبين الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون وبينهما حجاب وعلى الأعراف رجال يعرفون كلا بسيماهم ونادوا أصحاب الجنة أن سلام عليكم لم يدخلوها وهم يطمعون وإذا صرفت أبصارهم تلقاء أصحاب النار قالوا ربنا لا تجعلنا مع القوم الظالمين آمین ثم آمین۔ 8واں پارہ 11 سے 12 رکوع تک کی تلاوت میں نے پڑھی۔ اللہ پاک اپنی بارگاہ میں قبول اور منظور کرے، اور اس میں کوئی غلطی ہو تو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے، اور پڑھنے سننے والوں کو اللہ پاک اس کا اجر نصیب عطا فرمائے، اور اللہ پاک رحیم کریم رحم کرے اور اپنی رحمت نازل فرمائے، آمین ثم آمین۔